حازم روح بابا، روح روح، لازم تكون مع جود، وجود لازم يربح السباق. ماشي ماما، روح اسمع كلمة أبوك، روح. حازم أكيد نايا رح تكون هنيك. حاول أنت وأنت هنيك، حاول تقنعها بالطلاق بطريقة ودية. خلينا نحل هالموضوع ونخلص من هالقصة بقى.